السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو اف. في هذه الحصه هذه ان شاء الله نشوفوا التمرين رقم 20 بالنسبه لي زانتيغرال سامبل. التمرين هذا يعني كيكون عندك جوج ديال لي زانتيغرال كتلقى العلاقات ما بيناتهم، مثلا الجمع ديالهم والطرح ديالهم. هما ديك لي زانتيغرال عندهم واحد القيم صافي، هنا يكونوا قيم اون فونكسيون ديال اكس. انت ملي تلقى الجمع ديالهم والطرح ديالهم ما تخرج لك نظمه، وانت راك كتعرف تخرج نظمه. يعني كاين ثلاثه الطرق، يعني لي سيستيم لينيير رجع تلقى ديال جوج المتغيرات 3 4 5 الى اخره، كاينه طرق. إذا هنايا بالنسبة قالك اون كونسيدير لي دو انتيغرال ديفيني بوغ تو اكس ابارتونون ار. أول انتيغرال اللي هو أ، اللي هو الانتيغرال من 0 ل اكس ديال اش؟ ديال ليكسبونونسيال تي كوسينوس ديال جوج تي دي تي. اي بي شنو هو بي؟ هو الانتيغرال من 0 حتى ل اكس ديال اش؟ ديال ليكسبونونسيال تي سين ديال جوج تي دي تي. بالنسبة للسؤال واحد قالك établir deux relations entre A et B puis en déduire les valeurs de A et B. إذا قالك لقى ليا جوج ديال العلاقات ما بين A و B ومن بعد حسب ليا لي فالور ديال A و B. راه ضروري يخرجوا اون فونكسيون دو اكس. إلا عطاك شي قيمة هنا فراه كتخرجوا بدلالة ديك القيمة، ولكن دابا هو كيلقى سوا اكس ابارتونون ار يعني بدلالة داك اكس. إذا هنايا غادي نبدا ب A، نخرج العلاقة ديال A. اش غادي نطبق على A؟ اللي هو الانتيغرال من 0 ل اكس ديال ليكسبونونسيال دو تي كوسينوس ديال جوج تي دي تي. البار بارتي راه باينه، ملي كيقول لك شي علاقه ما بين جوج ديال يعني ما بين السويت اي ان و اي ان بلس ان، البار بارتي نفس البلان. هنا راه البار بارتي هو اللي يحلها لي. البيس البيس شكون اللي كتسبق ليكسبو. اذا بالنسبه لهنا اي هي ليكسبو ديال اش هنا ديال تي. وبالنسبه لفي بريم شنو هي داكشي اللي بقى، يعني كوسينوس جوج تي. اذا من هنا شنو هي يو بريم؟ الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال تي راه هو اكسبونونسيال تي. وهنا لانتيغرال ديال كوسينوس جوج تي شنو هو؟ راه هو في كوسينوس غيمشي للسينوس، يعني هو واحد على هاد جوج سين ديال جوج تي. مزيان. اذا هنايا غنطبق البلان ديال البار بارتي. يعني بالنسبه ل ا هنايا شحال كتساوي ليا؟ هي يو فوا في صافي، يعني اكسبونونسيال تي فهاد واحد على جوج سينوس جوج تي من 0 ل اكس. ها هي اكسبونونسيال تي نضربها في واحد على جوج سينوس، يعني هنا على جوج سينوس ديال جوج تي. هادشي من اش؟ من 0 ل اكس ناقص لانتيغرال ديال اش من 0 ل اكس ديال يو فوا في بريم، ولا ديال يو فوا هنا راه يو بريم ديال يو بريم فوا في، يعني هادي في هادي. هنا عندنا واحد على جوج كونستون خرجت لبرا، وهنا ليكسبونونسيال تي سينوس ديال جوج تي اش دي دو تي. هاد لانتيغرال فاش فكرت؟ لانتيغرال من 0 ل اكس ديال ليكسبونونسيال تي سينوس ديال جوج تي دي تي ماشي هو نفسو هاد لانتيغرال هذا ليكسبونسيال من 0 ل اكس اكسبونسيال تي سينوس جوج تي دي تي اللي هو بي. اذا هذا راه هو بي. اذا ا شنو هي؟ شنو كتساوي ليا ا؟ هنا غادي نعوض في الاول، ممكن باش ما ندير القوس في الاول نعوض باكس ياك، يعني هنا غتولي ليا اكسبونسيال اكس على جوج سين ديال جوج اكس، وفي التالي نعوض بزيرو. ليكسبونسيال ديال زيرو على جوج في السينوس ديال جوج في زيرو. سينوس ديال جوج في زيرو هي سينوس زيرو، سينوس زيرو هي زيرو مشات لزيرو. هنا ناقص واحد على جوج، وهذه شنو هي قلنا؟ راه هي بي. إذن هذه هي أول علاقة ما بين أ و بي. هو ليكسبونسيال إكس على جوج سينوس جوج إكس ناقص واحد على جوج بي. هذه أطرا عندك وخصك تحطها. أنا نرجع للأول وغادي نحطها باش دابا نمشي نخدم على اش؟ نخدم على بي. إذا هنايا شنو لقينا؟ لقينا بلي أ هي إكسبونونسيال إكس على جوج، ولا ممكن هنايا فهمتي اش غندير؟ هادي نجيبها من الطرف الثاني إلا بغيت باش تبقى أ و بي، وداكشي اللي ما فيهش أ في الطرف، يعني هنا ناقص واحد على جوج بي تمشي للطرف الثاني. ولا ممكن لاحظ معايا عندي على جوج على جوج، يعني هاد جوج طلع من هنا تولي جوج أ، هاد جوج هادي تضربات في هاد أ، هانتي جوج أ، فهنا تبقى هي إكسبونونسيال إكس سينوس ديال جوج إكس، وهنا ناقص بي حيت جوج راه طلعات. هاد ناقص بي تجي للطرف الثاني تولي هنا زائد بي. اش كتساوي ليا؟ هي إكسبونونسيال إكس سينوس جوج إكس.
مزيان. اذا دابا هذه هي العلاقه الاولى ما بين ا و ب. من بدينا من ا، دابا اجيو نبداو من بي، نمشيو نديرو بارتي على بي. اذا بالنسبه لبي شنو هي؟ بي هي لانتيغرال من 0 ل اكس ديال ليكسبونونسيال تي سينوس ديال جوج تي دي تي. هنا البار بارتي الباس شكون اللي كيسبق؟ ليكسبون، يعني اي هي ليكسبونونسيال تي. وبالنسبه لفي بريم شنو هي؟ في بريم هي السينوس ديال جوج تي. اذا هنايا الشقاق ديال اي اللي هو او بريم، الشقاق ديال اكسبونونسيال تي راه هو اكسبونونسيال تي. هنا لانتيغرال ديال في، لانتيغرال سينوس جوج تي راه هو ناقص واحد على جوج كوسينوس جوج تي. اذا بالنسبه لهاد بي هادي شنو هي؟ هي اي في في، يعني هاد اي هادي فوا في. هنا ناقص واحد على جوج ناقص كتخرج، هنا واحد على جوج ياك، فياش فوا هاد ليكسبونونسيال ديال تي فوا هاد الكوسينوس جوج تي. ما طبقتش على العلاقه د البار بارتي. وهنا ناقص لانتيغرال ديال اش؟ ديال هاد اي بريم فوا في. لاحظ معايا هنا عندي اكسبونونسيال تي مضروبه في اش؟ في ناقص واحد على جوج كوسينوس جوج تي. ناقص خرجات تولي زائد، هنا على جوج كوسينوس ديال جوج تي دي تي من اش؟ من 0 حتى اكس. هاد جوج حتى هي ممكن تخرج لبرا تولي زائد هنا واحد على جوج. مزيان. هنا هاد لانتيغرال هذا غادي نحسبو. هنا لانتيغرال من اش؟ من 0 ل اكس. ممكن ندير واحد البلان باش ما نطولش عليا. هنا هاد ناقص هادي نحيدها من هنا وغتدخل على لي بون. كان من 0 ل اكس غيولي من اكس ل 0. مزيان. اذا بالنسبه لبي هنا اش غيكون كيساوي ليا؟ عوض بزيرو، واحد على جوج اكسبونونسيال زيرو هي واحد، كوسينوس ديال جوج في زيرو كوسينوس زيرو هي واحد، يعني هذه هي واحد على جوج. ناقص باش تعوض عوض الاكس، واحد على جوج اكسبونونسيال اكس كوسينوس جوج اكس، يعني هنا واحد على جوج اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس، كوسينوس ديال جوج اكس، اكسبونونسيال اكس كوسينوس جوج اكس. صافي. هنا عاوتاني زائد واحد على جوج. فاش فكرك هاد لانتيغرال هذا من 0 ل اكس اكسبونونسيال تي كوسينوس جوج تي دي تي، لاحظ معايا لانتيغرال من 0 ل اكس اكسبونونسيال ديال تي كوسينوس جوج تي دي تي ماشي هو ا، اذا هذا هو. اذا من هنا عندي واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج غنضربو كلشي في جوج، يعني جوج بي شحال تولي كتساوي لي؟ هادي تضربات في جوج غتولي واحد، هادي تضرب في جوج غتولي ناقص اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس، وهنا هادي غتضرب في جوج غتبقى غير ا. يعني هنا العلاقه الثانيه ما بين ا و بي راه خرجناها. لاحظ معايا بلي جوج بي هنا هاد ا تجي الطرف الثاني تولي ناقص ا، شنو كتساوي؟ هاد واحد، يعني هاد ا ديال تجي الطرف الثاني تولي ناقص ا، تبقى واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس كوسينوس ديال جوج اكس. اذا هذه هي العلاقه ما بين ا و بي بجوج ديال، يعني جوج علاقات ما بين ا و بي. تخليك تجبد ليا جوج العلاقات ما بين ا و بي حنا جبدناهم. دابا اش غادي نديرو؟ دابا غادي نجبدو شنو هي ا وشنو هي بي. عندي نظمه، هاد ا عندها واحد القيمه اون فونكسيون دو اكس و بي عندها واحد القيمه اون فونكسيون دو اكس. نظمه، هاد النظمه كيفاش ممكن نحلها؟ لاحظ معايا بلي هنا عندي جوج ا وهنا عندي ناقص ا، اذا ممكن نضرب هذه في جوج ياك. هنا ملي ضربت في جوج غتولي 4، هنا ملي ضربت في جوج غتولي ناقص جوج ا، هنا ملي ضربت في جوج غتولي جوج، وهنا ملي ضربت في جوج غتولي ناقص جوج. اش غندير دابا؟ ندير الجمع ديالهم بجوج ياك. هنا بي زائد 4 بي هي 5 بي، هنا جوج ا ناقص جوج ا زيرو، هادشي اش كيساوي؟ الجمع ديالو بجوج. اذا هنايا عندي جوج ها هي، هنا ليكسبونونسيال اكس سين ديال جوج اكس، وهنا ناقص جوج اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس. مزيان. هذه هي العلاقه ديال بي، حيت هنا غير درنا الجمع. عندي 5 بي هي هذه. اذا من هنا الا بغيت بي نخليها نزيد شي سطير، الا بغيت بي انا غنزيد نهبط من هنا لتحت، الا بغيت بي باش نمسح داكشي اللي الفوق، الا بغيت بي نقسم على 5، يعني هنا تولي جوج على 5، وهنا تولي اكسبونونسيال اكس على 5 سينوس ديال جوج اكس، وهنا تولي ناقص جوج على 5 ليكسبونونسيال ديال اكس كوسينوس جوج اكس
وحنا خرجنا بي اون فونكسيون دو اكس. شنو بقات لينا؟ بقات لينا ا. مزيان. حنا شنو كان عندنا في الاول قبل ما نضرب في جوج؟ هنا ما كانت جوج، هنا ما كانت جوج، يعني هنا كان غير واحد، هنا ما كانت جوج كان غير واحد، وهنا كانت غير جوج. هادشي قبل ما نضرب ياك. اذا بغيت ا من هنا، الا بغيت ا انطلاقا من هنا ا غتمشي لهاد الطرف، وهادشي كامل غيجي لهاد الطرف. يعني من هنا ا شنو هي؟ هاد ا مشات للطرف الثاني، يعني بقات هنا غير جوج بي، وهادي كامله غتجي لهاد الطرف. يعني واحد غيجي من هنا تولي ناقص واحد، ناقص هادشي غتجي للطرف الثاني تولي زائد اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس. مزيان. هاد بي قلنا فاش غنضربوها في جوج، يعني ا شتولي كتساوي جوج في بي. ضرب هادشي كامل في جوج وحطو جوج في جوج على 5 هي 4 على 5، جوج في اكسبونونسيال اكس على 5 سين جوج اكس هي جوج على 5 اكسبونونسيال اكس سينوس ديال جوج اكس، وهنا جوج في ناقص جوج هي ناقص 4 على 5 اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس، وهنا عاد ناقص واحد زائد اش اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس. هنايا الملاحظه اللي كاينه عندي هنا اكسبونونسيال اكس كوسين جوج اكس، وهنا اكسبونونسيال اكس كوسين جوج اكس، هنا مضروبه في واحد وهنا في ناقص 4 على 5 توحيد المقامات. اذا هنا بي غنخليوها حيت نحطو القيم في الاخير ديالهم. بي غنخليها. دابا غادي نمسح هادي مبقيتش محتاجه، حتى هادي ممكن نمسحها. اذا بالنسبه ل ا شنو هي القيمه ديال ا هي 4 على 5 زائد جوج على 5 اش اكسبونونسيال. هنا لاحظ معايا عندي واحد ناقص واحد بقى هنا، عندي واحد ناقص واحد. اذا هنايا 4 على 5 ناقص واحد، هانتي 4 على 5 ناقص واحد شنو هي؟ توحيد المقامات. 4 ناقص 5 على 5 اللي هي ناقص واحد على 5. اذا هنا 4 على 5 ناقص واحد شحال هي؟ هي ناقص واحد على 5. وهنا زائد جوج على 5 اكسبونونسيال اكس سينوس ديال جوج اكس، وبالنسبه لهنا ناقص 4 على 5 زائد واحد. هنا عاد تدخل الموا صافي، حيت ناقص 4 على 5 اكسبونونسيال اكس كوسين جوج اكس، وهنا زائد واحد اكسبونونسيال اكس كوسين جوج اكس. غتدخل الموا على هادي، غتدخل الموا على هادي، يعني الموا مع الموا تولي بلوس، حيت هادي دخلت عليها الموا صافي. هنا ناقص 4 على 5 زائد واحد راه هي 1 على 5، يعني هنا زائد 1 على 5. 1 على 5 مضروبه في الاكسبونونسيال، يعني اكسبونونسيال على 5 ديال كوسينوس دو جوج اكس. هادي شنو هي؟ هادي هي ا. وبالنسبه لبي حتى هي نكتبها حداها. بالنسبه لبي شنو هي؟ بي راه هي جوج على 5 هنا زائد اكسبونونسيال اكس على 5 فوا سينوس ديال جوج اكس، وهنا ناقص جوج على 5 اكسبونونسيال اكس كوسينوس ديال جوج اكس. مزيان. اذا هادو هما القيم ديال ا و ب. ندوزو للبارتي الثانيه في التمرين. اش قال لنا في البارتي الثانيه؟ قال لك اون بوز اي جي. دابا عطاونا جوج ديال لي زانتيغرال مختلفين على هادو اللي عطاونا دابا. اذا عطاونا اي وعطاونا جي. اون بوز البارتي الثانيه اي اللي هي لانتيغرال من 0 ل اكس ديال اكسبونونسيال دو تي كوسينوس او كاري ديال تي دي تي، وعطاونا الجي اي عطاونا الجي اللي هو لانتيغرال من 0 ل اكس ديال اكسبونونسيال دو تي سين او كاري ديال تي دي تي. هادو هما جوج ديال لي زانتيغرال اللي عطاونا دابا. نقلبو باش نعرفو الاسئله. قال كالكولي اي بلس جي اي موان جي و اون دودوير لي فالور دو اي جي. اذا خصنا نحسبو اي بلس جي اي موان جي ونحسبو ومن بعد نعطيو لي فالور ديالهم. اذا هنا اي بلس جي شنو هي اي بلس جي؟ هادي زائد هادي. عندنا لانتيغرال من 0 ل اكس ديال اكسبونونسيال دو تي كوسينوس او كاري ديال تي دي تي زائد جي اللي هي لانتيغرال من 0 ل اكس ديال اكسبونونسيال دو تي سين او كاري دو تي دي تي. لانتيغرال من 0 ل اكس دي تي لانتيغرال من 0 ل اكس دي تي، يعني نجمعهم في وحده. اي بلس جي
هي لانتيغرال من 0 لإكس ديال إكسبونونسيال دو تي كوسينوس أو كاري ديال تي دي تي، وهنا إكسبونونسيال دو تي كوسينوس أو كاري ديال تي دي تي. غنعملو بإكسبونونسيال دو تي، هنا بقات كوسينوس أو كاري دو تي، وهنا بقات سين أو كاري دو تي دي تي. يعني بالنسبة لهنا إي بلس جي شنو كتساوي؟ كوسينوس أو كاري دو تي زائد سينوس أو كاري دو تي شحال هي؟ واحد. هي لانتيغرال من 0 لإكس ديال إكسبونونسيال دو تي دي تي، حيت هادي راه هي واحد. شحال هي لانتيغرال من 0 لإكس إكسبونونسيال دو تي دي تي؟ راه هي اش، راه هي إكسبونونسيال دو تي من اش، حيت لانتيغرال ديكسبو هو لإكسبونونس من 0 لإكس، يعني هو إكسبونونسيال إكس ناقص إكسبونونسيال 0 اللي هو واحد. هادي شنو هي؟ هادي هي إي بلس جي. غادي نحطوها عندنا. دابا نمشيو نحسبو إي موان جي. إي موان جي على ما كنظن غتكون عندها علاقة بالتمرين السابق، ولكن ما عرفتش. إي موان جي نحطو إي بلس جي عندنا هنا. إي بلس جي شنو هي؟ هي حيت ما يربطلكش التمارين بجوج مع بعضهم، هو ما يستعملش الاول في الثاني، مزيان، يعني راه ما حطهم بجوج الا وراه كاينه علاقه بيناتهم. اجي نبداو هنا نشوفوا دابا اي موان جي، اي موان جي يعني هذا ناقص هذا، نفس البلان اللي درنا. لانتيغرال من 0 لاكس دي تي، لانتيغرال من 0 لاكس دي تي، يعني لانتيغرال من 0 لاكس غتعمل هنا بالاكسبونونسيال دو تي، هنا من عملتي بالاكسبونونسيال دو تي بقات كوسينوس او كاري دو تي، هنا من عملتي باكسبونونسيال دو تي، وما تنساش بلي راه مضروب في موان زان، يعني غتبقى موان سي او كاري ديال تي، هادشي كامل دي تي صافي. شنو هي الكوسينوس او كاري ناقص سينوس او كاري؟ الا قلت لك شنو هي الكوسينوس ديال بجوج تي، غتقول لي هي الكوسينوس دو تي، حيت هنا تي زائد تي هي جوج تي، ياك تي زائد تي هي جوج تي، غتقول لي بلي هي الكوسينوس ديال تي كوسينوس دو تي ناقص سينوس دو تي سينوس دو تي، اللي هي الكوسينوس او كاري دو تي موان سين او كاري دو تي، يعني هذه شنو هي؟ هي كوسينوس جوج تي. يعني بالنسبه ل اي موان جي شنو هي؟ هي لانتيغرال من 0 ل اكس ديال ليكسبونونسيال دو تي كوسينوس ديال جوج تي دي تي، مزيان. وهاد لانتيغرال هذا الا عقلتي عليه رجعنا للأول، راه واحد من داك جوج ديال لي زانتيغرال اللي عطانا من قبل. شوف معايا هذا راه هو هذا راه هو اذا عطاه ليا هو اي موان جي، اذا هنايا لقينا بلي اي موان جي راه هو والقيمه راه فايت حسبناها من قبل، ياك القيمه ديال عطيناها من قبل. ما عرفت الصراحه، ما يمكنليش دابا نعاود نكتبها في ورقه وغادي نحطوها، نتوما راه عارفين القيمه ديال يعني من خلال الفيديو هذا، يعني رجعوا تلقاو القيمه ديال يعني هنا عندي جوج الحوايج، عندي بلي اي بلس جي هي اكسبونونسيال اكس موان زان، وعندي اي موان جي راه هي يعني الا جمعتي هادو بجوج شنو؟ اي زائد اي اللي هي جوج اي اش غادي تعطيك؟ هي اكسبونونسيال اكس زائد موان زان، الا جمعت هادي مع هادي وهادي مع هادي، هنا جي موان جي مشات، اذا من هنا الا بغيت اي شنو هي اي؟ راه هي غنقسم كلشي على جوج، يعني هي واحد على جوج، هنا عامل اكسبونونسيال اكس زائد راه حسبناها من قبل، وهنا موان زان. الا بغيت جي دابا شنو عندي؟ عندي بلي اي زائد جي هي اكسبونونسيال اكس موان زان، يعني الا بغيت جي من هنا هاد اي نديها للطرف الثاني تولي اكسبونونسيال اكس موان زان موان اي، يعني هنا جي اش كتساوي؟ هي اكسبونونسيال اكس موان زان، بالنسبه ل راه عندي القيمه ديالها نضربها في موان زان، يعني هي موان زان دومي، هنا عامل اكسبونونسيال اكس موان زان زائد يعني هنا الا نشرنا اش غادي تعطينا؟ بلي هي اكسبونونسيال اكس موان زان، هذا بالنسبه ل اي غتعطينا بلي هي اكسبونونسيال اكس موان زان، هنا ناقص واحد على جوج في اكسبونونسيال اكس هي ناقص اكسبونونسيال اكس على جوج، وهنا ناقص واحد على جوج ناقص واحد يعني زائد واحد على جوج، وهنا ناقص واحد على جوج هي ناقص واحد على جوج اذا بالنسبه للجي اش غتساوي ليا؟ هنا اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال اكس على جوج هي اكسبونونسيال اكس على جوج، توحيد المقامات، وهنا ناقص واحد زائد واحد على جوج هي ناقص واحد على جوج، تما ناقص واحد على جوج يعني ناقص على جوج، اذا هذه هي الجي.
و ليكسبرسيون ديال ا راه جبناه من قبل، عتعوضوه بلاصتو صافي. اذا حنا لقينا اي وحنا لقينا جي بالنسبه للتمرين رقم 20. اذا الى الحصه المقبله ان شاء الله نشوفوا فيها تمرين اخر بالنسبه لي زانتيغرال سامبل.